باسمكم. في هذا الأثناء غادي نتكلموا مع الأخ اللي غادي يعطينا الاسم ديالو، الاسم الكريم إلا سمحتي. الاسم الكريم القطابي عبد الواحد، من المتضررين اللي مسحوبه منهم رخصه السياقه الايطاليه اللي جات تبدلات من المغربيه للايطاليه، ومن بعد سحبوها مني. قال لك اودي هاد النسخه الجديده ما معترفينش بها، ودازت واحد المده ودرنا الاخوان الله يجازيهم بخير داروا تقريبا 4 وقفات وهذه الوقفه الخامسه، وتنتصلوا بالسفاره حتى واحد ما تيجاوبنا. عديد من المكالمات، واحد العديد لا يحصى من المكالمات ما تيجاوبوناش. واحد الخطره جاوبوني قالوا لي ان شاء الله غادي يكون الحل بدون موعد بدون توقيت. توصلت انايا الموتوريزاسيوني بحكم عندي انا الطوموبيل ديالي حاصله في المغرب وما عنديش بيرمي لا ديال الطاليان لا ديال المغرب، وبقيت واقف. مشيت هاد الاسبوع اللي فات، مشيت للموتوريزاسيوني واستقبلوني وريحت معاهم وشرحوا لي بزاف. قالوا لي قلت لهم اودي انا بغيت نسحب رخصه السياقه المغربيه، واش عندي الحق فيها الرخصه الايطاليه يبقى ساريه مفعول؟ قالوا لي لا، راه البراتيكا كوازي فينيتو، يعني تقريبا راه غادي تكمل. قلت لها واش 50% تقريبا؟ قالت لي لا زيد اكثر 80 90. قالت لي راه كلشي يكمل، خاص غير واحد الفيرما توقيع. هذاك التوقيع من التوقيع؟ شكون اللي خاص يدير التوقيع؟ قالوا لي خاص التوقيع من المسؤولين ديالكم المغرب، ياخذوا بعين الاعتبار هذا الملف هذا وغادي يجيو غادي يوقعوا عليه. والبيرمي ديالك راه موجود، البيرمي ديالك راه عندنا، وخص المسؤولين ديالكم هما اللي غادي يبادروا باش غادي يجيو يديروا واحد التوقيع رسمي باش يكون داخل في الاتفاقيه. ودابا شنو هو النداء اللي تتوجه للسلطات المغربيه، لا السفاره هنا في ايطاليا ولا الوزاره اللي كاينه في المغرب؟ دابا النداء اللي تنوجه للمسؤولين وزاره النقل ووزاره الخارجيه يشوفوا من هاد الناس اللي متضررين واحد العدد كبير، واحد العدد اللي هملات العائله ديالها وهملات الشغل ديالها. الناس ولات متشرده، كاين اللي بعيد عليه الخدمه ب 30 كيلومتر او 40 كيلومتر، كاين اللي عنده دراري تيقراو. نتمنوا المسؤولين توصلهم هذه الرساله، ورغم ذلك عندهم علم بالموضوع، ونتمنوا يشوفوا من حالنا واحد العدد كبير من المتضررين. واش مازال نتوما تتلحوا على وقفات احتجاجيه مستقبلا حتى يتحل هذا المشكل؟ لا اكيد احنا ما غاديش نتوقفوا على الوقفات الاحتجاجيه. انا بحكم جاي من طورينو حتى لروما، عندي تقريبا 11 ساعه ديال الطريق، ونزيد غادي نبات هنا ونزيد نبات ونزيد نبات. يعني ما عنديش المشكل نضيع الخدمه ديالي، نضيع المسائل ديالي، ضيعت كل شيء. علاش؟ على وجه هاد رخصه السياقه هذه. تنظن ان المشكل كما قلتي هو بيد السلطات المغربيه ماشي بيد السلطات الايطاليه؟ لا اكيد، انا دخلت عند السلطات الايطاليه وشرحوا لي مزيان، وقلت لهم ودي انا راه عندي الطوموبيل حاصله في المغرب، يعطوني واحد البيرمي غير مؤقت لمده شهر تقريبا ولا باش نجيب السياره ديالي. قالوا لي ودي هذا الشيء هذا ماشي بالاذن ديالنا، كاينه وزاره النقل الايطاليه هي اللي تتحكم، اللي عندها خاصه دير واحد التوقيع مع السلطات المغربيه. إذن خاص الاتفاقية ما بين السلطات المغربية والسلطات الإيطالية توقع، وخصوصا من طرف السلطات المغربية اللي هاملة هذه المسألة هذه وهاملة المواطنين ديالها وهاملة المهاجرين واللي تعانيوا مشاكل كبيرة ومتضررين في التنقل، في العمل، في تمدرس الأطفال ديالهم، في الحياة اليومية ديالهم. النداء ديالنا كما قال الأخ تنوجهه أولا للسلطات المغربية أنها تشوف بعين الرحمة
في المهاجرين المغاربه وتعطيهم الحق ديالهم، والحق ينتزع ولا يؤخذ. ونتمنوا على الله ان ربي يوفقكم في هذه الوقفات الاحتجاجيه ديالكم، وشكرا.